السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في الفيديو ده هناخد فكرة بسيطة عن التكييف المتنقل، وإيه هي مواصفاته، وإيه هي مميزاته وعيوبه وطريقة تشغيله، وهل في فرق بينه وبين التكييفات الأخرى، وهل هو فعلا مفيد في استخدامه ولا لا. زي ما حضراتكم شايفين في الصورة، التكييف المتنقل بيبقى عبارة عن جزء واحد مش جزئين. إزاي؟ يعني لو حضراتكم عندكم فكرة عن التكييف الشباك، تكييف الشباك بيكون برضه نفس القصة، جزء واحد، يعني قطعة واحدة. طبعا غير التكييف السبليت بيبقى عبارة عن جزئين اتنين، فده من حيث التركيب بيبقى جزء واحد فقط لا غير. ولكن طبعا احنا عارفين ان التكييف الشباك بيبقى لازم طبعا بتفتح له في الحيطة، وبيبقى جزء بره وجزء جوه. اما التكييف اللي حضراتكم شايفينه في الصورة ده اللي هو التكييف المتنقل او التكييف المحمول، ده بيبقى جزء واحد وبيبقى داخل الغرفة او المكان اللي انت هتستخدمه فيه. ويعتبر هي دي من افضل مميزاته، اللي هي ايه؟ اللي هو بيتنقل معاك في اي مكان. يعني انت مثلا عايز تحطه في الاوضه، تحطه في المكتب، تحطه في المطبخ، تحطه في اي حته. يعني زي ما حضراتكم شايفين كده، هو التكييف اصلا ليه عجل وبيتحرك مكان ما انت عايز. ولكن للي عنده خلفيه عن طريقه عمل التكييفات، طبعا احنا عارفين سواء تكييف الشباك او السبليت او اي تكييف، بيكون في مثلا انت بتبقى في الاوضه بيجيب لك هواء بارد، ولكن الجزء الخارجي ده بيخرج هواء ساخن. يعني بالنسبه للتكييف الشباك بيبقى الجزء اللي هو جوه الاوضه بيجيب لك هواء بارد، اما الجزء الخارجي ده فهو بيطلع هواء ساخن. وبالنسبه برضه للتكييف السبليت، برضه زي ما حضراتكم عندكم خلفيه، برضه الجزء اللي بيبقى جوه ده بيجيب لك هواء بارد، والجزء الخارجي برضه نفس القصه بيجيب هواء ساخن. طيب بالنسبه للتكييف ده، هل نفس القصة؟ برضو نفس القصة. ده لأن أي دايرة تبريد عامة بيبقى في جزء بيجيب لك هواء بارد، وفي جزء كده كده لازما بيطلع هواء ساخن. بالنسبة للتكييف ده، الهواء الساخن اللي بيخرج هيخرج ازاي؟ ما هو طبعا مش هيخرج لي في الأوضة اللي أنا عايز أكيفها، لا أنا عايز أخرجه بره. وده يعتبر العيب الوحيد بالنسبة لنوع التكييف ده. هو إيه؟ هو ان انا برضو لازما يكون في فتحة عشان اخرج الهواء الساخن بره المكان. فهنا زي ما حضراتكم شايفين في الصورة، ده الجزء ده اللي بيطلع الهواء البارد، اما الجزء اللي حضراتكم شايفينه ده اللي بيخرج الهواء الساخن. فطبعا هنا ده بيبقى عبارة عن سوستة زي ما زي ما حضراتكم شايفين كده، وبتحتاج فتحة للخرطوم ده عشان تخرج الهواء الساخن بره المكان. وطبعا في كام طريقه ان انت تخرجه. ممكن مثلا بتفتح له فتحه في الشباك، وبتكون طبعا محوط عليها بخشب او اي حاجه. وفي فيديوهات كتير وصور كتير لطريقه خروج الهواء الساخن. وطبعا ممكن تعمل اي طريقه، ولكن انت كده كده مش هتفتح في الحيطه ان انت تخرج الهواء الساخن. ليه؟ لان زي ما انا قلت لك، انت دلوقتي مثلا انت جايبه عشان تستفيد بمميزاته. اللي هي ايه مميزاته؟ اللي هي انت ممكن تنقله في اي مكان. فانت طبعا مش هتروح تعمل فتحه في الجدار في الاوضه وفي الصاله وفي كل حته عشان لما تيجي تخرج الهواء الساخن تخرج الخرطوم ده. لا، ولكن انت طبعا عندك كده كده في كل اوضه مثلا او الصاله في شباك او في بلكونه. فانت طبعا من الافضل ان انت هتكون مجهز من حيث الشباك او البلكونه في الفتحه بتاعته، ان انت هتخرج الخرطوم ده عشان يخرج الهواء الساخن. فيعتبر ده هو العيب الوحيد في التكييف المتنقل، اللي هو طبعا انت بتحتاج فتحه سواء في الاوضه او في الصاله او في اي مكان عشان تخرج الهواء الساخن بره المكان. طيب ده من حيث القدرات برضو متوفر قدرات برضو 1.5 حصان و2 وربع و3 حصان. في طبعا القدرات دي متوفرة وحسب نوع التكييف اللي انت هتجيبه وحسب الموديل. يعني مش شرط طبعا هتلاقي نفس الشكل ده، في اشكال تانية كتير وموديلات تانية كتير وانواع كتير، ولكن هي الفكرة واحدة. طيب اما بالنسبة لنوع الغاز اللي بيكون مستخدم في التكييفات دي، بيبقى طبعا بنسبة كبيرة جدا الغاز 410 اللي هو صديق البيئة. وده طبعا كده كده في التكييفات الجديده اللي هي نازله كلها في السوق، اللي هي سبليت، تعتبر بدات كلها معظمها تكون غاز 410. وده حسب اتفاقيات دوليه بمنع غاز 22 اللي هو القديم اللي منتشر في الاجهزه، اللي هو عشان مضر للبيئه. فعشان كده انا بقول لك معظم التكييفات المتنقله دلوقتي او 99% منها غاز 410 اللي هو صديق البيئه. اما بالنسبه لسحب الكهرباء، فهو يعتبر زيه زي الاجهزه السبليت او الشباك او اي حاجه، هي بتبقى حسب القدره. وبرضه هنا في نقطه عشان ناس كتير يعتبر بتقلق من موضوع الكهرباء ده. بالنسبه للتكييفات، هي التكييفات اصلا في العموم ما بتسحبش كهرباء كتير. يعني في ناس بتفتكر مثلا ان التكييفات دي بتسحب كهرباء، مثلا يقول لك انا مثلا بسحب كهرباء ب 400 جنيه وب 500 جنيه. لا، مفيش الكلام ده، ما بيحصلش. ومش انا اللي بقول كده، هو الشركه المصنعه سواء للتكييف المتنقل او التكييف السبليت او اي تكييف
بيبقى موضح لك سحب الكهرباء بتاع الجهاز نفسه. كل اللي عليك هتشوف البطاقة اللي بتكون موجودة على التكييف، سواء لو التكييف اللي عندك ده سبليت او شباك او التكييف المتنقل. وكمان هنا هو برضو موضح لك اهو ان هو مثلا الطاقة بتاعته 1480 واط، وده اقصى حاجة. طيب يعني معناه ايه الكلام ده؟ ده معناه ان هو مثلا تقريبا بيسحب كيلو ونص كهرباء في الساعه، وده في الاول والاخر حسب شغل واداء الجهاز. يعني طبعا طول ما الجهاز بيكون في مكان مقفول كويس وعلى قد المساحه بتاعته بالظبط، الجهاز بيشتغل وبيفصل لانه بيحقق درجه، فما بيسحبش كهرباء كتير. طيب دلوقتي بالنسبه لصوت تكييف، يعتبر صوت التكييف مقبول ومش عالي للدرجه اللي هي مثلا هتاذيه. طيب اما بالنسبه لطريقه التحكم في الجهاز، زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي هنا عندنا ده زرار الباور اللي هو زرار التشغيل، ده اللي انت بتقدر تشغل منه. وزي ما حضراتكم سامعين دلوقتي هو يعني يعتبر الصوت مش عالي، يعتبر الصوت مقبول زي ما احنا قلنا. وطبعا هنا الزرار ده اللي انت بتتحكم منه في سرعات المروحه، يعني دي كده السرعه المتوسطه، دي اقل سرعه، ودي ايضا اعلى سرعه. وهنا الزرار ده اللي هو ده اللي انت لو عايز مثلا تهدي الصوت شويه بتضغط عليه بيقلل لك سرعه المروحه. وطبعا هنا تمبريتشر ده اللي هي بتقلل من درجات الحراره، وهنا اللي هي انت بتزود منها درجات الحراره. وهنا ان انت بتختار لو انت عايز تشغل جهاز تبريد، ولو انت عايز تشغله سحب الرطوبه زي ما حضراتكم شايفين كده. اما ده زرار التايمر لو انت عايز تظبط التايمر بتاع الجهاز. ايضا هنا برضو بالنسبه للتكييف بيكون زي ما حضراتكم شايفين ده فلتر برضو بيتنضف، وبرضو هنا ده فلتر. الفلاتر دي برضو كل فتره انت بتشيلها وبتنضفها. بالنسبه لسعر الجهاز فيعتبر سعر الجهاز مقارب برضو ايضا لسعر الاجهزه العاديه. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، ارجو انكم تكونوا استفدتم معانا. ولو عندك اي استفسار اكتبه لنا تحت في التعليقات وهنرد عليك في اقرب وقت ان شاء الله. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.